السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري أمراض معدية وجهاز هضمي وكبد. أتشرف بوجودي معكم. موضوعنا النهاردة عن حمى الدنج. حمى الدنج دي منتشرة عندنا في بلادنا العربية، في مصر، في السعودية، في السودان، في اليمن. المنطقة العربية بوجه عام من ضمن المناطق اللي منتشر فيها حمى الدنج. أيضا هذه الحمى منتشرة في المناطق الاستوائية والشبه استوائية، يعني أيضا هتلاقيها في جنوب شرق آسيا، هتلاقيها في أمريكا الجنوبية. هذه الحمى عادة ما بتعملش مضاعفات خطيرة، ولكنها في بعض الأحيان من حوالي 1 ل5% المرض ممكن يؤدي إلى مضاعفات خطيرة. هذه الحمى بتنتقل من الشخص المصاب إلى الشخص السليم عن طريق أنثى بعوض الزعجة المصرية أو الإيدز إيجيبتاي، نوع من أنواع البعوض. طبعا النوع ده موجود عندنا في المنطقة العربية، وبالتالي في أي وقت ممكن يحصل انتشار لهذا المرض، لكنه من آن لآخر هو المرض موجود وبيتم اكتشافه من آن لآخر. أيضا حمى الدنج دي زي ما قلت هي حمى فيروسية هجمتنا في مصر سنة 2017، خصوصا المنطقة في راس غارب حوالين المناطق أو المدن اللي بتطل على البحر الأحمر. طبعا هجمت السعودية أكتر من مرة، خصوصا المناطق الجنوبية. طبعا المرض برضك أيضا هاجم اليمن العديد من المرات، وتسبب في أوبئة في العديد من السنوات. هذا المرض يطلق عليه حمى الضنك أو الدنجية أو أبو الركب، أو حمى تكسير العظام، أو في بعض الأحيان يطلق عليه حمى عدن. زي ما قلت لكم هذا المرض بيصيب الإنسان. عادة بينتقل المرض من الإنسان إلى إنسان عن طريق البعوض، لكن هذا المرض غير موجود في الحيوانات. وبالتالي احنا اساسا كأخصائيين أمراض معدية، لو لقينا مرض معين منتشر في مدينة معينة، بنسأل أولا الإدارة الطبية البيطرية: هل في وفيات كتيرة من الحيوانات؟ لو في وفيات كتيرة من الحيوانات، يبقى اللي منتشر ده مش حمى الدنج. حمى الدنج عادة لا تصيب الحيوانات، حمى الدنج عادة تصيب الإنسان. وحمى الدنج عادة بنتوقع زيادتها وكثرة الحالات فيها بعد هطول الأمطار. بعد هطول الأمطار بتتكاثر أعداد كبيرة من البعوض، وبالتالي نتوقع حدوث حمى الدنج. طيب لو لقينا ان الشخص عنده حمى او ارتفاع في درجة الحرارة وصداع شديد، ده ممكن الحمى كمان تصل ل40 درجة مئوية، او صداع شديد او آلام في العضلات والمفاصل، في بعض الأحيان طفح جلدي زي الحصبة، وفي بعض الأحيان هذا المريض يصاب بغثيان أو قيء أو ألم خلف العينين، نلاحظ ان هذا الشخص عنده تكسير في جسمه جامد وصداع شديد. بنشك ان ممكن يكون عنده حمى الدنج. في بعض الاحيان بتحدث مضاعفات زي حمى نسفية، ونلاقي ان الصفائح الدموية قليلة، وفي بعض الاحيان بيحصل هبوط في ضغط الدم نتيجة ارتشاح من الأوعية الدموية. هذا المريض عادة في معظم الأحوال بيشفى من تلقاء نفسه في خلال أسبوع، ولكن زي ما قلت لكم القليل فقط هو اللي بيصاب بالمضاعفات وبيحصل له ألم شديد في البطن
وقيء متكرر، وممكن يحصل له حمى نسفية أو صدمة أو هبوط حاد في ضغط الدم. طيب بالنسبة للبعوضة، البعوضة اللي تسببت في هذا المرض مع الأسف بتستمر ناقلة لهذا المرض. هي لا تصاب بأي أعراض وما بتموتش. هي لما بتتغذى على الدم بتاع شخص مصاب، وخصوصا أثناء ارتفاع درجة حرارته، بتاخد الفيروس في الأمعاء عندها، ويتكاثر هذا الفيروس، وبعد كده ينتقل إلى الغدد اللعابية، وبياخد فترة حوالي أسبوع تقريبا لغاية لما يصل إلى الغدد اللعابية للبعوضة. وبالتالي هذه البعوضة أصبحت معدية مدى عمرها، مدى حياتها، وبالتالي هي قادرة على أن هي تعدي العديد من الأشخاص وتتسبب في مرضهم. وعادة هذه البعوضة بتتكاثر حول المنازل. هذه البعوضة عادة بتلدغ في فترة الفجر أو الغروب، لكنها ممكن تلدغ في أي وقت، سواء بالنهار أو بالليل أو طول السنة، لأنها بتفضل العيش حوالين المنازل. ممكن تلاقيها على أسطح المنازل، حوالين خزانات المياه، أو حوالين قصيص الزرع، أو لو في كاوتش سيارات قديم مستعمل مليء بالمياه، تلاقي هذه البعوضة بتتكاثر فيه وبتحط البويضات بتاعتها. هذه البعوضة بتحب المياه الراكدة، يعني لو في بئر مياه راكد بتتكاثر حواليه وبتحط البويضات بتاعتها في المياه الراكدة في المناطق اللي حوالين البيوت. طيب بالنسبة لأنواع الفيروسات اللي بتسبب هذا المرض، احنا عندنا حوالي 5 أنواع من الفيروسات. لو فيروس من هؤلاء أصاب جسم الإنسان، بيحصل نوع من أنواع المناعة المستديمة. لكن بالنسبة للأنواع الأخرى من الفيروسات، بتبقى المناعة بتاعته محدودة نوعا ما، ضعيفة. لكن الخطورة بتيجي لو الشخص جاله نوع من أنواع هذه الفيروسات، ثم بعد فترة جاله نوع آخر من الفيروسات المسببة لحمى الدنج. في هذه الحالة ممكن يحدث نوع من أنواع الحمى النسفية، ويحصل نقص في الصفائح الدموية وارتشاح من الأوعية الدموية، وممكن هذا الشخص يصاب بنزيف من الأنف أو من اللثة، أو قيء دموي، أو قحة دموية، أو إسهال دموي. وممكن هذا الشخص لو لم يتم إسعافه في أسرع وقت ممكن يفقد حياته. طبعا بالنسبة لتشخيص هذا المرض، احنا بنشخصه أصلا في المناطق اللي هو موبوءة، أو في المناطق اللي منتشر فيها حمى الدنج. لكن احنا بعد لما بنسمع التاريخ المرضي وبنكشف على المريض، بنعمل بعض الاختبارات، منها اختبار الBCR عشان نتعرف على الفيروس نفسه، وبعض الأحيان بنعمل اختبارات الأجسام المضادة اللي هي اميونوجلوبولين جي واميونوجلوبولين ام، عشان نقدر نعرف الفيروس المسبب للمرض. طيب بالنسبة للوفاة، زي ما قلت لكم نسبة ضعيفة من 1 ل 5% فقط اللي بيحصل لهم مضاعفات أو وفاة. طيب بالنسبة للعلاج، لو الشخص هذا ممكن يعالج في المنزل، مفيش أي مشكلة، بيتعالج في المنزل إذا كانت حالته بسيطة. لكن في بعض الأحيان بنلجأ إن احنا ننصحه بالراحة التامة، وفي بعض الأحيان بنديله سوائل إما عن طريق الفم أو عن طريق الوريد. في بعض الأحيان بنضطر إن احنا ننقل دم عن طريق الوريد. في بعض الأحيان بندي مسكنات زي الباراسيتامول،
لكن بنتجنب الأدوية اللي هي زي البروفين أو الكتافلام أو الأسبرين. بالنسبة للوقاية أهم شيء، أهم حاجة بالنسبة لحمى الضنك الوقاية، يعني تجنب لدغ البعوض. وطبعا احنا اساسا بنستخدم في بعض الاحيان في المناطق الموبوءة مبيدات حشرية. في بعض الاحيان بننصح بناموسيات اثناء فترة النوم، بانك انت لو خرجت بره المنزل لازم تلبس ملابس باكمام طويلة. في بعض الاحيان بننصح بان احنا نغطي الاماكن المكشوفة من الجسم بكريمات تمنع مهاجمة البعوض للجسم. في بعض الأحيان أيضا بنحاول نعمل تنظيف للخزانات بتاعة المية كل أسبوع، على أساس أو المياه الراكدة حول المنازل لازم يحصل عملية تطهير وتنظيف لأي أماكن فيها بعوض. طبعا في أبحاث دلوقتي عن أنواع من الأسماك اللي بتهاجم يرقات البعوض، وفي بعض الابحاث عن ازاي نخلي الذكور بتاعه البعوض ما تقدرش تطير، او ان هي ما تقدرش تنجب، حتى نمنع التكاثر بتاع البعوض. كل هذه الوسائل عشان نقلل من تكاثر البعوض اللي هو ممكن يسبب لنا المرض. في حاليا لقاح تم اكتشافه سنة 2015، وده يعتبر آمن من سن 9 سنين ل 45 سنة، وده بنديه للناس اللي معرضين لخطر العدوى في الأماكن اللي ممكن يحصل فيها المرض. أرجو أن كنتوا تكونوا استفدتوا. أشكركم جزيل الشكر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.